الاب العراقي فريد من نوعه. الاب العراقي من يجي معصب، هيك عيونه تجدح نار وتمام، طالعه روحه، وش تحكي وياه؟ باوع لك، يريد يسوقك كله، بس مستحي او ما بيه حيل، ما اعرف بصراحه، او ما عنده حجه من الاخير. زين، اما اذا ماكو شغل، ما انت مخلص، حتى لو يوم عطله، يجي يفتح الباب هيك فجاه، يخليك تشك بروحك. زين، من ما يلقى فد شيء يخليه يحكي او ما يلقى حجه، راسا يطفي الاضويه، يطفي البنكه، زين، ويقوم يدردم بينه وبين نفسه، مثل الزمايل، ما ادري ايش، مربي هيك، تمام. واذا اراد يطلع حجه عليك، ما صفن لها الحجي، ماكو حجه، تعال جيب الشو اسمه. انت بهاي الحالة اذا تسال شنو الشو اسمه راح تترزل، واذا رحت وجيت وجبت له حاجه، يعني انت ما تعرف شنو، جبت له اي حاجه، قلت له هاك، راح يرزلك هي هاي. فمن الاخير الشو اسمه هي حجه حتى تترزل، هو ده يفتح لك باب. فانت خذها مني، من يقول لك انطينا الشو اسمه، قول له حجي رزل، افتح البيكيسي علي براحتك، اخذ راحتك. اذا حاولت انه تشتكي مثلا الشخص ياثر عليه، مثلا جدك، عمك، صديقه، تقول له يابا ابوي هيك هيك يعاملني، وانا اشتغل واني كذا واني كذا، بهاي الحالة هو يفرها عليك السالفه. راح تقول لي شلون؟ راح يبدل من وضع الاكشن الى وضع الدراما. هو انا خلفت وربيت وتعبت عليهم، وهذا عمري اروح واجي ما اعرف ايش، وتالي اشوف هاي النتيجه، مو راضين. هاي عاد ما لي علاقة بيك بعد، ما يخليك تحس بالذنب، انت مسوي فد شيء، انت ما مسوي شيء، يخليك تشك بروحك، يفرها السالفة عليك. وبس هاي.